يعاني بعض الأشخاص في كل مكان ومن الجنسين ذكورا وإناثا من مشكلة السعال أو ما يعرف كالكحة، والتي تشير إلى الصوت الذي يرافق إصابة الإنسان بالتهابات الجهاز التنفسي وتهيج أغشية الشعب الهوائية. والسعال هو أحد أمراض الجهاز التنفسي، ويصيب الإنسان خاصة في فصل الشتاء، وبسبب اختلاف الجو ودخول الهواء البارد إلى داخل الإنسان الدافئ، وهو ردة فعل الجسم الطبيعية للتخلص من السموم والأتربة ومسببات الأمراض التي يحاول الجسم إخراجها عن طريق القصبة الهوائية. يحدث السعال في الوضع الطبيعي بسبب الإصابة بالإنفلونزا أو الرشح، ويستمر لفترة زمنية معينة، غير أن هناك العديد من الحالات التي تستمر معها الكحة لمدة طويلة وبشكل مستمر، مسببة تعبا وضعفا عاما لصاحبها طوال الوقت عموما، وقبل الخلود للنوم على وجه الخصوص، بالإضافة إلى استنشاق الروائح القوية كالدهان والدخان والبخور والعطور وروائح البنزين وغيرها. وتسمى هذه الحالات بالسعال المزمن إن تجاوزت الإصابة بها 3 أسابيع، وتعد مؤشرا على وجود أمراض وخلل في الجهاز التنفسي. والسعال الذي يصيب الإنسان نوعان، وهما السعال الجاف الحاد، السعال المصحوب بالبلغم، وللكحة المستمرة العديد من المسببات، ونذكر منها التهابات الشعب الهوائية وتهيج القصبة بسبب الإصابة بالفيروسات المختلفة، مرض الربو الذي يسبب حساسية القصبة الهوائية والذي يؤدي إلى مشاكل ضيق التنفس، التهابات الجيوب الأنفية والتي تراكم البلغم أو السائل الأنفي في مجرى الأنف مسببة السعال المستمر والمزمن لإخراج السوائل العالقة في الأنف والحلق، التدخين، حيث يعمل الجسم على التخلص من سموم النيكوتين عن طريق إخراجها بالسعال لتنظيف الجسم من المواد القاتلة والسامة، التهابات الرئتين التي تتراوح بين العادية وبين المزمنة، الإصابة بمرض السل المزمن والناجم عن فيروس يصيب الرئتين ويؤدي إلى خروج الدماء أثناء السعال. ويتبع المصابون بالكحة المستمرة العديد من الطرق بهدف العلاج والشفاء من هذه الحالة. ومن هذه الطرق لتوقف عن التدخين شرب العرقسوس الذي يزيل الاحتقان ويقلل من تهيج الحلق، وصفات الليمون والعسل من خلال خلطها، بحيث يمزج العسل والليمون والماء الدافئ ويشرب 2 مرات كل يوم. غلي ورق نبات الزعتر لدقائق معدودة، والذي يلتف الجهاز التنفسي ويخفف احتقان الأنف. غلي أوراق الجوافة التي تعد مضادة للحساسية وذات تأثير ملطف للجهاز التنفسي. ملعقة عسل مع حبة البركة لترطيب الحلق والتخفيف من آلام جفافه.